المزمور 22. إلهي إلهي لماذا تركتني؟ هيهاتي أن تخلصني كلمات زئيري. إلهي في النهار أدعو فلا تجيب، وفي الليل لا سكينة لي. أما أنت فإنك قدوس جالس في تسابيح إسرائيل. عليك توكل آباؤنا، توكلوا فنجيتهم، إليك صرخوا فنجوا، وعليك توكلوا فلم يخزوا. أما أنا فدودة لا إنسان، عار عند البشر ورذالة في الشعب. جميع الذين يرونني يسخرون بي ويفغرون الشفاه ويهزون الرؤوس. إلى الرب سلم أمره فلينجه، ولأنه يحبه فلينقذه. أنت من البطن أخرجتني، وعلى ثديي أمي طمأنتني. عليك من الرحم ألقيت، ومن بطن أمي أنت إلهي. لا تتباعد عني، فقد اقترب الضيق ولا معين. ثيران كثيرة أحاطت بي، ودواري باشان حاصرتني، فغرت أجداقها علي أسودا مفترسة مزمجرة. مثل الماء انسكبت وتفككت جميع عظامي، مثل الشمع صار قلبي وذاب في وسط أحشائي. كالخزف جف حلقي، ولساني لصق بفكي، وفي تراب الموت أضجعتني. كلاب كثيرة أحاطت بي، زمرة من الأشرار أحدقت بي. ثقبوا يدي ورجلي، وأحصوا كل عظامي، وهم ينظرون ويرونني. يقتسمون بينهم ثيابي، ويقترعون على لباسي. وأنت يا رب لا تتباعد، يا قوتي أسرع إلى نصرتي. من السيف أنقذ نفسي، ومن يد الكلب وحيدتي، ومن شدق الأسد ومن قرون الثور خلصني. لقد أجبتني. سأبشر إخوتي باسمك، وفي وسط الجماعة أسبحك. يا أتقياء الرب سبحوه، ويا ذرية يعقوب كافة مجدوه، ويا ذرية إسرائيل كافة اخشوه. فإنه لم يزدر بؤس البائس، ولم يستقبح، ولا حجب عنه وجهه، وإذا صرخ إليه كان سميعا. من لدنك تسبيحي في الجماعة العظيمة. سأوفي بنذوري أمام أتقيائه. سيأكل الوضعاء ويشبعون، ويسبح الرب ملتمسوه، لتحيا قلوبكم للأبد. جميع أقاصي الأرض تتذكر وإلى الرب تتوب، وجميع عشائر الأمم أمامه تسجد، لأن الملك للرب وهو يسود الأمم. له وحده يسجد جميع عظماء الأرض، وأمامه يجثو جميع الهابطين إلى التراب. له تحيا نفسي، وإياها تعبد ذريتي. يخبرون بالرب الجيل الذي سيأتي، ويبشرون ببره الشعب الذي سيولد، لأنه قد صنع صنيعاً.